كما تشوفوا تو ماشيين داخلين ال palais هنا القصر. اقعدوا معنا تشوفوا، ما تنسوش تشتركوا في القناة وتحطوا like. Tout de suite نرجع لكم. قاعدين نشوفوا نحنا تو في وسط القصر، هو château نتاع ملك، وهذه الملكة نتاعو القديمة. هو هذا قاعدين نشوفوا، هذا château. عندي وحدة فيدي ما نجمش نعمل فيديو ونحكي en même temps. انا مازلنا طالعين، قعدوا معانا باش تشوفوا برشا حاجات. ما تنسوش مش تحطوا like وتشاركوا في القناة. هذه تصويرة من تصويرة فرسان الهيكل، وهذا الملك. هنا فين كانت الملكة تعمل دوش. والتمثال هذا من العاج متاع الفيل. ولا يتفرجوا لي بالشاشية هذا. كنتوا تشوفوا معنا في القصر، ها باش نهبط زوز فيديوهات، الاول والثاني، خاطر القصر كبير برشا. هاكم مازلتوا قاعدين معانا، مازلنا باش نهبطوا كالعادة. قلت لكم ما تنسوش تشاركوا في القناة وتحطوا like tout de suite ونرجع لكم. توا نخلوكم وان شاء الله يكون عجبكم ال vlog. ما تنسوش تشاركوا في القناة، تحطوا like. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. vlog جاي.